ذهب المصريين، ومن اللون الأصفر البراق إلى الأبيض المحبوب في كل شيء إلا المعادن. أقنع المصريون أنفسهم مجددا بأن الفضة قد تكون ذهبا أيضا، وإلا لن يتزوج أحدهم بعد اليوم، فأسعار الشبكة عند الزواج باتت لمن استطاع إليه سبيلا، وذلك بعد ارتفاع أسعار الذهب بشكل لم تشهده البلاد قط. وبالبحث عن الأسباب وجدت السلطات نفسها أمام مافيا منظمة من كل ما يخطر على البال. بدأت الحكاية مع السكر والزيت حتى وصلت الدولار والذهب والتبغ. كل ما هو يباع ويشرى في مصر بات له نقابة تعمل بالسر وفي السوق السوداء، فتتحكم بالأسعار، تبيع وتشتري عندما يضمنون أرباحا بملايين الجنيهات. تلك الملايين هي الأخرى تغيرت قيمتها، فقد كان يوصف من يملكها بالمليونير، واليوم هو من الطبقة المتوسطة أو ما دون ذلك. فكيف ترتفع أسعار الذهب في مصر وتنخفض بشكل جنوني؟ ما علاقة التجار والمافيا التي نشأت مؤخرا؟ وكيف واجهت السلطات المصرية هذه المجموعات المنظمة؟ هذا ما نحكيه لكم في هذا الفيديو، لكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. في ظل الارتفاع القياسي لأسعار الذهب في بلد يعاني من انخفاض الجنيه أمام الدولار، أصبحت الفضة الملجأ الرئيس الأخير للمصريين، وباتت ذهبهم الجديد، خاصة لدى المرأة المصرية المقبلة على الزواج، والتي أصبح الذهب بعيدا عن متناولها نظرا لارتفاع سعر هذا المعدن الثمين. لذلك كان الاتجاه إلى الفضة هو الحل بعد وصول التضخم في مصر إلى 50% مقابل الدولار، ليتضاعف سعر جرام الفضة أكثر من الضعف خلال عام واحد، لكن يبقى أرخص من الذهب بكثير، حيث وصل سعر جرام الذهب عيار 21 إلى نحو 3875 جنيها مصريا. كما ارتفع الطلب على العملات الذهبية والسبائك بنسبة 58% تقريبا ما بين 2022 إلى 2023. وقبل أن نحكي لكم قصة مافيا الذهب الجديدة في مصر، دعونا نخبركم ما تملك مصر من هذا المعدن الثمين. الذهب المصري. تمتلك مصر من الذهب 1% من إجمالي احتياطات الذهب العالمية. يوجد فيها أكثر من 270 موقعا للذهب، 120 منها هي مواقع قديمة، وتنتج البلاد سنويا ما يقدر بنحو 15 طنا و800 كيلوغرام سنويا. غالبية هذا الإنتاج يأتي من منجم السكري في الصحراء الشرقية، وهو أكبر المناجم في البلاد. وتحاول مصر تكثيف البحث والتنقيب عن الذهب من خلال استثمارات ستصل إلى مليار دولار في عام 2030، حيث قامت بإسناد عشرات المواقع إلى شركات أجنبية ومصرية بهدف البحث عن الذهب. وتقوم القاهرة حاليا ببدء الإنتاج التجاري من موقع إيقات ليزيد من إنتاج مصر من الذهب. تقدر احتياطات الموقع بنحو 1,200,000 أوقية، وهو ثالث موقع في البلاد يستخرج منه الذهب والمعادن المصاحبة. ويتوقع أن ينتج من المنجم نحو 200 كيلو ذهب شهريا، باحتياطي يصل إلى 1,100,000 أوقية من الذهب. وخلال عام 2024 قامت مصر بتصدير الذهب والحلي والأحجار الكريمة إلى 37 دولة. جاءت كندا في مقدمة المستوردين بنحو 50% من الإنتاج المصري، بقيمة تصل إلى 666 مليون دولار. المافيا والتجار. يصل حجم سوق الذهب في الأسواق المصرية إلى نحو 65 طنا سنويا. 90% من هذه الكمية الضخمة تذهب للمشغولات الذهبية، و80% من هذا الذهب هو محلي الصنع، بينما تستورد مصر نحو 20% من احتياجاتها. وفي الآونة الأخيرة غزا الأسواق المصرية الذهب المغشوش والمخلوط بالنحاس والذهب غير المدموغ، وارتبكت أسواق الذهب بشكل كبير بعد أن قامت السلطات بإلقاء القبض على عدد من التجار، وذلك بتهم مختلفة تراوحت بين التلاعب بالأسعار والاحتكار، وألقيت عليهم تهم مسؤولية ارتفاع أسعار الدولار.
لكن التجار ألقوا اللوم على الحكومة لأنهم يرون أن ما يحدث هو نتيجة فشل خطط الحكومة في التعامل مع ارتفاعات أسعار الدولار بشكل كبير. ثم قامت السلطات بحملة أمنية ضخمة ألقت من خلالها القبض على ما بات يعرف بمافيا الذهب، وهم مجموعات تتألف من عناصر عدة تقوم بالإتجار بالذهب بطرق غير شرعية، الأمر الذي أدى إلى ارتفاع أسعاره بشكل كبير، حيث يقوم هؤلاء الأشخاص بالتنقيب عن الذهب والفضة في الجبال بشكل غير قانوني وبدون ترخيص، ويعرف باسم منقبي الجبال. ثم يقومون بسبك الذهب من خلال أدوات بدائية، وفي المرحلة الأخيرة يقومون ببيعها للتجار في الأسواق المصرية. ويعمل في هذه المجموعات مئات الأشخاص يتولون مهام التوزيع والحماية، وارتبطت بهذه العملية أسماء تجار كبار داخل وخارج مصر. وتعمل حاليا السلطات على تفكيك هذه المجموعة. وبحسب الخبراء الاقتصاديين هناك 3 عوامل رئيسة تتحكم بسعر الذهب في مصر. الأول هو ارتفاع سعر الذهب في البورصات العالمية، والثاني هو صعوبة العثور على الدولار في الأسواق المحلية، وأما العامل الأخير هو ارتفاع الطلب أكثر من المعروض، نظرا لتوجه المصريين لشراء الذهب كملاذ آمن في الوقت الذي تعاني فيه البلاد من أزمة في سعر صرف الدولار. لكن الأمر لم يتوقف على الذهب فقط، وإنما نشطت أيضا مجموعات ضخمة في عمليات احتكار السجائر والدولار، وذلك من خلال التداول في السوق السوداء خارج نطاق العمليات المصرفية المسجلة. ونجحت السلطات أيضا بضبط عشرات الأشخاص ممن بات يعرف بمافيا التبغ، حيث وجدت لديهم عشرات الآلاف من عبوات السجائر المهربة. ويقوم أيضا بعض التجار بتخزين السجائر المحلية لاحتكارها ثم إعادة بيعها عندما ينخفض المعروض منها ويرتفع سعرها. وبسبب تفاقم هذه الأزمة أقر الرئيس المصري مؤخرا قانونا يحيل كل من يتعامل بالسوق السوداء إلى القضاء العسكري في محاولة منه لردع تجار الأزمات. وخلال 24 ساعة نجحت السلطات بضبط ما يقرب من 1400 قضية متعلقة باحتكار السلع التموينية. برأيك، هل تنجح الحكومة المصرية بالقضاء على الأسواق الموازية التي تزيد الأمور سوءا لتحقيق أرباح خيالية؟